حلال عليك معلم. مين معي؟ مين معي؟ طلعوني، يلا طلعوني من هون. معلم، وين المعلم؟ أي معلم أخي؟ عابد، وين المعلم؟ معلم، المعلم مراد مو هون. مين يلي قوص معناتها؟ أنا معلم. المعلم بعتك؟ لا أخي. ايه شد حالك شوي، هي السيارة. جيب السيارة لهون، ما عم بقدر اتنفس بنوب بسرعة. جواد ليش واقف؟ لك اتحرك شباب. حاضر. انت عم تشتغل من راسك؟ معلم جماعة الشباب، إذا المعلم مراد مو هون ليش حتى ما ناخذ بتارنا؟ لسه امبارح اجيت، اليوم ملاحق التار؟ شلون عرفت انهم هون؟ أنا لحقتك معلم. انت زلمة مين ولا؟ لمين عم تشتغل؟ عم قلك زلمة مين انت؟ لا هي مخابرات عم تشتغل. أنا ما بشتغل لحدا. انت ما بتشتغل لحدا، بس أنا بشتغل لعزرائيل. يضرب حظي. اللي مين هدول؟ الإسرائيليين اجوا لحتى ياخذوا معلمهم. معناتها انت كمان هلا يجي معلمك وياخدك من ايدي. أنا بشتغل للختيارية. روح قول للختيارية تبعك بدل ما يحطوا رجال وراي يروحوا ينقذوا زلمتهم من صيد السمك. المرة الجاية بضغط على زنادي عابد وبكون آخر ختيار بتشوفه.